السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وعافية. النهاردة ان شاء الله وصفتنا هي الرز بلبن. هنعمل النهاردة الرز بلبن بمكونات بسيطة من غير اي تكلفة، بشوية حاجات بسيطة تكون موجودة معاكم في البيت. هنبدأ النهاردة نقول بسم الله. مكوناتنا النهاردة للرز بلبن: اول حاجة معانا كوباية ونص من اللبن تكون حجم كبير، ومعانا قصادها كوباية من الرز، عليها معلقتين من النشا الممسوحين، معانا معلقة فانيليا، معانا 4 معالق من القشطة البلدي الجميلة، معانا كمان السكر. ودي الكمية اللي انتوا بتحطوها دي حسب رغبتكم انتوا، حلو او عادي انتوا يعني، دي حاجة براحتكم. دي المكونات اللي معانا، ومعانا كمان فانيليا احنا قلنا. يبقى اول تاني مكونات: تاني كوبايه ونص من اللبن، قصادهم كوبايه رز صغيره، معانا معلقتين من النشا، معانا علبه قشطه، معانا السكر، معانا الفانيليا. دي المكونات الرز بلبن اللي هنعمله النهارده ان شاء الله. اول حاجه هنغسل كوبايه الرز دي غسله كويسه قوي، ونطلع بيها على النار. كوبايه الرز اللي هنحطها على النار هيكون معاها 4 كوبايات من الميه، يعني كوبايه الرز عليها 4 كوبايات من الميه. ما تخافوش، هي كوبايه الرز بتبقى صغيره، حجم صغير، لكن اللبن بتبقى كوبايه ونص لبن من الحجم الكبير. هناخد كوبايه الرز ونحط عليها 4 كوبايات من الميه، وهنطلع بيهم على النار. ونقلب باستمرار، ما نسيبهاش لان الرز ممكن يلزق في الحله. هنقلب كويس قوي عشان اي تكتلات في الرز ما بتبقاش موجوده ما بين الوقت والاخر. وهنستمر في التقليب، ونسيب الرز يعني حوالي ربع ساعه يستوي في الميه دي، وننزل كل النشا اللي جواه. ولحد ما نلاقي الرز استوى معانا. وهننزل بقى بكميه السكر او مقدار السكر اللي انت محتاجاه وبتحبيه يكون بالطعم ده. هننزل بكميه السكر، وهنقلب الرز مع السكر تقليبه كويسه قوي لحد ما نتاكد ان السكر داب خالص مع الرز. وبعد كده هننزل بكوبايه ونص اللبن اللي احنا قلنا عليهم. نزلنا اهو باول كوبايه من اللبن، وبعد كده نص كوبايه اللبن التانية. يعني كده احنا محتاجناش لبن خالص زي ما قلت لكم. وصفتنا سهله وموفره وجميله. وبعد كده نزلنا بمعلقه الفانيليا، وهنقلب كويس قوي قوي لحد ما السكر ويختلط كويس قوي مع اللبن ومع الفانيليا ومع الرز. هنقلب كويس قوي لحد ما الرز ينزل النشا تاني في اللبن ويستوي اكتر ويتقل ويدينا القوام المطلوب اللي احنا حابينه وبنشوفه في اي رز لبن بنشتريه من بره. هننزل بعد كده بمعلقتين النشا. معلقتين النشا هندوبهم مع شويه لبن دافيين، ما يكونش اللبن سخن. ونقلب النشا، معلقتين النشا بشويه اللبن. نقلبهم كويس قوي، وبعد كده ننزل بيهم على الرز باللبن بعد ما يستوي ويتقل معانا ويدينا القوام الجميل اللي انتوا شايفينه ده. نزلنا بمعلقتين النشا واللي دوبناهم في شويه اللبن الدافي. بعد كده هنقلب الرز وهنوطي عليه خالص لحد ما يدينا المنظر اللي انتوا شايفينه ده، ويكون خلاص ما شاء الله تقل معانا. هننزل اخر حاجه معانا هننزل بيها هي معلقتين التلاتة القشطه اللي انا قلت لكم عليهم. وهنقلب كويس قوي ونتاكد ان القشطه دابت مع كل كميه الرز بلبن اللي احنا عملناها. القشطه دي بقى هي اللي بتديني التست الروعه اللي بيديني نفس طعم الرز بلبن اللي بنشتريه من بره. كده احنا خلصنا رز بلبن، نزلنا بيه في الاطباق ما شاء الله زي ما انتم شايفين. الحاجه بقى اللي انا عملتها اضافيه ان انا اخدت طبقين من الرز بلبن كده حلوين ودخلت بيهم الفرن. ولعت الشوايه وسبت الرز بلبن يستوي كمان شويه. اداني ما شاء الله الرز المعمر اللي قدامكم بقى معانا كده رز بلبن ومعمر كمان. يبقى احنا كده عملنا النهارده نوعين من الرز: رز بلبن اللي هو الابيض القشطه اللي قدامكم ده، والرز بلبن التاني دخلناه الفرن الرز بلبن المعمر. هو ما يفرقش اي حاجه عن الرز بلبن ده، بس هو كل اضافه ان احنا دخلناه الفرن وولعنا الشوايه، يعني مفيش اي اضافه تانية ولا اي تكلفه. جربوا الاتنين وقولوا لي في التعليقات ايه رايكم في ده وفي ده، وانهي طعم فيكم يعني في انتوا حبيتوه. وبس اللي انا رجاء منكم ان انا عايزاكم يعني ما تنسونيش في التعليقات وفي التفاعل وتشتركوا في القناه وتدعموني علشان اقدر انزل ان شاء الله كل ما هو جديد. وشكرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.